اذا الخوت في الوسط بقى اللجنة الاعلامية اللي غادي يصورونا، اللي غادي يبداو في الوسط. وكذلك كاين واحد الطلب من الاخوان اللي عنده شي فيرنا يشعلها ولا كان ممكن. كاملين ندوروا، كاملين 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 ندوروا، كاملين اللي عنده شي فيرنا يدور بها. كاملين التيرنات، كاملين اللي عنده شي تيرنا يعليها باش تطول هاد الساحة هادي. اذا كلشي معنا، نقولوا لنا ثلاث مرات بشوية، المرة الرابعة بجهود. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. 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 وجينا واحتشينا لنا الضوء علينا. وخرجنا احتشينا الكرامة اللي بغينا. كلشي هيدا، كلشي هيدا. وخرجنا واحتشينا الحرية اللي بغينا. كلشي هيدا، كلشي هيدا. يا شباب الكرامة، يا شباب الحرية، واليد في اليد يا شباب الكرامة، والموت ولا المذلة، والموت ولا المذلة، والموت ولا المذلة. وشكون يا بلادي، يعقوبي والماجدة، يعقوبي امشي بحالك، وشيها ماشي ديالك. يلا رجعوا الموطع ديالنا، رجعوا الموطع تحت السيطرة كما قلنا بابا الله يرحم والديك، مشي تحت السيطرة. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. كاملين فيكم خذوا معانا، كاملين شكون خذوا معانا، حيت حنا ما عرفناش نديروا هاد الناس اللي كاين في هاد المدينة هادي اللي دخلنا بها هاد التشابه هادي عامله الصورة النبوية. تحية للجميع. يلا حسين. غنعدوا واحد الشعار الناس ديال الحسيمه لا للعسكر. جوج ثلاثة. لا للعسكر، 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 لا للعسكر. شعلوا عباد الله كامل، شعلوا شعلوا. والعادل سمع سمع، العادل سمع سمع، والعادل سمع سمع، العادل سمع سمع، والباشا سمع سمع، الباشا سمع سمع، والباشا سمع سمع، الباشا سمع سمع، وما بقيتاش كتخلع، وما بقيتاش كتخلع، وما بقيتاش كتخلع، ما بقيتاش كتخلع، وإلا بقيتي كتقمع، إلا بقيتي كتقمع، وإلا بقيتي كتقمع، إلا بقيتي كتقمع، والله ما غادي تفرقع، وما غادي تفرقع. الطبقي ولاد الشعب في الزناقي ولاد الشعب في الزناقي ولادهم فينا هما ولادهم فينا هما ولادهم فينا هما باريس روما باريس روما باريس روما ولاد الشعب فينا هما ولاد الشعب فينا هما ولاد الشعب فينا هما ولاد الشعب فينا هما العطالة في راس الحومة راس الحومة عطشان عطشان عطشان. والشباب وغتشعل غير بلاتي، هي غادي تشعل غير شوية الله يرحم الوالدين. والشباب والله يرحم لكم الوالدين، وراه كنناقشوها دائما. حسن وراه كنناقشوها دائما. صراعنا من داخل اللجنة، صراعنا من داخل اللجنة المحلية هي يتجاوز اخوت. وتحية للكباب الملك المطلبي ديالنا هو يتجاوز هاد المؤسسات اللي كاين هنا. الملك المطلبي ديالنا هو ملف المسؤولين الكبار، لأن المستوى ديال الشعب ملي كنناقشوا الشعب وكنناقشوا الصحة وكنناقشوا العقار، راه هاد المؤسسات اللي كاينه في هاد المدينة هادي كانوا يتشاركوا في السرقة ديال ولاد الشعب، كانوا يبيعوا في هاد الأراضي كما قلت، كانوا يبيعوا نهبوا الأراضي. لذلك الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. وقلناها في ديك المسيرة ديك الولد اللي طاح عليه ديك البوستي، شهيد وضحية ديال المبادرات الوطنية للتنمية البشرية. قلنا لكم تما وغسلوها مزيان، قلنا لكم تما بأننا ما عندنا مشكل لا مع الرئيس لا مع الباشا والتي لا مع الباشا لا مع العامل، عندنا المشكل مع المؤسسات، مع المؤسسة المنتخبه اللي خصها تسهر على حماية ديال المواطنين. وعندنا مشكل مع السلطة الوصية اللي كتمثل في العامل ديال الاقليم، والمشكل الكبير مع السلطة الكبير الوالي اليعقوبي، ما هو اللي نبنى خيراتنا وثروتنا. علاش كنقول هذا الكلام؟ لأن الملف المطلبي ديالنا هو جزء لا يتجزأ من الملف المطلبي ديال حراك الريف. عندنا ملف مطلبي واحد في الشمال، هو التنمية الحقيقية للإنسان، والمطالب ديالنا هي مطالب بإسقاط الفاسدين والمحاكمة ديالهم، وعلى رأسهم الولي اليعقوبي. جماهير الشعب المغربي والسكان المغربي كنعرفوا هاد الشعار هذا. وبر الكل العزيمة، وبر الكل العزيمة، والمعركة حاسمة، والمعركة حاسمة. الشباب اللي ملتفين حول هاد الشكل النضالي هذا، رجاء ثم رجاء، راه اللجنة المحلية للدفاع عن الشأن المحلي هادي كاينه في معظم الاطارات والنقابات والتنظيمات، كل واحد عنده عباد الله اللي كيسهروا واللي كيشقاو من اجل الجماهير كاملة. غير بلاتي نسمعوا شوية. شوف حنايا باش نكونوا معكم واضحين، لان النقاش ديال الجمعة العامة غنقولوا لكم حنا قررنا من داخل الجمع العام بأن غتكون كلمة موحدة واحدة. هاد الكلمة هادي عندنا مجموعة ديال الإشكالات والمشاكل اللي كتعيش بها منكم من بيناتها الأصدقاء ديالنا وولاد الشعب اللي كاينين في اليوم واللي كاينين في السوق ديال الحومة اليوم. هادشي كامل غادي نتطرق له المناضل اللي غادي يعطي الكلمة لذلك. رجاء ثم رجاء ثم رجاء، ونضبطوا اللي خرجنا بديك المقررات ديال الجمع العام. راه ايمانا منا من لا تنظيم له لا قوة له صاحبي. يا شباب ما نعدلوش الخواطر هنا، حنا ما كنعدلوش الخواطر هنا. اذا جات على الهضرة هاد الناس هادو كاملين خصهم يهضروا، ديك الساعة بلا ما نعدلو اللجنة المحلية للدفاع عن الشان المحلي وبلا ما نناقشوا وبلا ما نديرو، حنا ما عندناش حلقيه يا صاحبي. ملي تكون حلقيه غادي نعملوها، ملي تكون حلقيه، ملي تكون حلقيه اسمعوني، ملي تكون حلقيه غنعملوها في المستقبل، من حق الجميع يهضر. اما دابا باش نقولوا فيها نيشان فليتحمل الجميع المسؤولية. لا الكل يتحمل المسؤولية، لا ماشي كنطلع سير بحالك. الجماهير حسن، والجماهير عندنا اللجنة، ومن داخل اللجنة قررنا صافي. الصراحة هي هذه، اللجنة قررت تعطي الكلمات، المنسق ديال الكلمات هو اللي غادي يناقش فيها كلشي. ملي يكونوا معارف غادي يفتحوا لكم اشكال الحلقيات، ملي غتفتحوا الحلقيات كلشي يجي يناقش، سمعتوا؟ ملي غادي يفتحوا الحلقيات كلشي يجي يناقش. وتحية ليا، وكنتمنى من المناضلين والاعضاء ديال اللجنة المحلية يتحملوا المسؤولية ديالهم. الشعب من الناس يا مخزنة يا شفاية بربي سوفها قلوا بقوة الله يجزيكم بخير. يلا مخزنة يا شفار يا بربي سوفها، مخزنة يا شفار يا بربي سوفها، مخزنة يا شفار يا بربي سوفها، مخزنة يا شفار، مخزنة يا شفار. الصلاة والسلام والسلام عليكم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، النبي، الإخوان، ولكن الكل أردنا كل وضوح وكل حاجة ما خباش حتى شي حاجة، واحد حق كل واحد، هادشي اللي غنقولو حنايا. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أنا عندي واحد التدخل، أنا واحد المكان، أنا واحد الصوت الحي اللي كنسميه بالمبادرة الوطنية اللي التنمية البشرية اللي كتواجد في الحي ديال البوغاز المسمى بالحي ماتيان. حنايا اللي كنطالبو بديك الناس هادوك اللي بايعين الكراجات والناس اللي شاريين ديك الكراجات راهم كاملين في أوروبا وما ماشي مهنيين بالخضرة ولا حتى شي حاجة، الكراجات كاملين ومع الأسف كيجي واحد آخر لا علاقة له بالمهنة هادي وكيشري الكراج من الجمعيات بالعربية التعرف وكيشري الكراج ويخلي المواطنين والشعب وتراوش على برا، ومن بعد كيجي الفاسد والقائد كيجري يجري عليه. إذا فين غنمشي حنايا؟ عندنا السوق تما ما فيه حتى شي حاجة، ما فيه ني دار ني ماء ني حتى شي حاجة. حنا كنطالبو بلا بغينا نبقاو تما يجيبوا لنا الناس ديك الكراجات وديك المحلات اللي كانوا كيقولوا لنا مهنيين بالخضره او ولاد الاستاد ولاد الحال باش نقولوا حنا السوق ونقولوا تما نعرفوا شنو كاين. دابا هما شادين لنا السوق وكيقولوا لنا ما غاديوش فيها في العقبة وعاملين العقبة تما وكلشي مستافد واللي كيستافد كلشي كيبيع على برا والله ما داروا فيها على برا. واحد النقطة اللي كتبين لكم وهي هادشي كامل ماشي بالسلطة. راه الشعب ما عنده حتى شي، ما عنده والو. السلطة هي اللي عندها هادشي هذا، السلطة هي اللي عندها هادشي هذا، كتعطي المحلات للناس لا علاقة لهم شي مهن الخضرة، والناس اللي كيخدموا في الخضر هما في الشوارع كيبيعوا يشريو والله ما داروا كان الله ياخذ الحق. الصلاة والسلام. وعاش الشعب، وعاش الشعب الريفي، ولا عاش من خانه. السلام عليكم. السلام عليكم. وفي واحد الشعار اللي كنقولوا به هو الشعار ديال اللجنة المحلية للدفاع عن الشعب المحلي، الشعار اللي كيلخص الملف المطلبي للستاتي. اللجنة المحلية اللي هي الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية. اقلب الاول بشوية، الثاني الغير، والثالثة يعني صوت مرتفع باش نساعدو الكل يتعيطو. حرية كرامة عدالة اجتماعية، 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 حرية كرامة عدالة اجتماعية. الشعب يريد اسقاط الفساد، الشعب يريد اسقاط الفساد، الشعب يريد اسقاط الفساد، الشعب يريد اسقاط الفساد، الشعب يريد اسقاط الفساد. وتحية عالية السكان ديال الكل والمشاهدة ديالهم مدينة فيها احتجاجية سلمية وموعدنا في المعركة المقبلة ان شاء الله. وتمتم وعاش.